مرحبا يا صاح، والله كيفك يا غالي؟ كيف عم تمضي بعتمات الليالي؟ ايه لحالك بعرف، صدق لا تصدق العيشة صارت بتقرف. بعرف عم خرف لما الكلام عم صفصف، قاعد متكتف باللي صار ما فينا نحرف. شافوني عم ألف أغاني قالوا مكيف، لك ريته بس يعرف عن حالي عم خفف. بلساني مو بسلاح، فهم علي وركز، البشر أكلت بعضها لأنه الكل مفلس. 5 سنين جوا الغربة لسه عم نأسس، عم نتأمل إنه نرجع، الكل عم يرفس على بعض، عم ندعس ولك صرنا مسخرة من كتر الحقد يلي فينا فقدنا السيطرة. ايه فقدنا السيطرة. بلادي صارت مقبرة، أوضاعها كلها مدهورة، الحرب كلها مصورة مخططات مطورة، البلد رجعت لورا 1000 سنة وكرر السلاح كيف فات فيك تقول شرشرة. يا حسرة ع بلاد عما فيها الفساد، يا حسرة ع أولاد خانوا الملح والزاد، يا حسرة ع صباح أصبح فيها مساء، يا حسرة ع رجال بكى دما كالنساء. شروق الشمس من الغرب قد اقترب، سقينا الكأس من غرب أيدي العرب. ريت غضب الله عليكن يسقط، فلتسقط الأمة، فلتسقط، فلتسقط.